السلام عليكم البنات والولاد، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. عيدكم مبروك، bonne fête de العيد، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. مبروك عيدكم وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. تعيدوا وتعاودوا. سمحوا لي جات شوية retard quand même، mais ما درتش حتى حل فيديو هادي رمضان، ما درتش كامل هذاك الفيديو اللي درتو الخطرة اللي فاتت نتاع الدجاج، كان déjà عندي مسجل. سمحوا لي نقول لكم تعيدوا وتعاودوا، عقبال العام الجاي ان شاء الله تكونوا خير من هذا العام، وربي يشفي المريض ويرحم الموتى اللي ماتوا. معنا هنا هذا النهار واحد العشاء، واحد الطاجين بالبطاطا والزيتون، ونا طاجين poulet والكفته avec les olives. معنا هنايا بسم الله عندنا هنايا deux cuisses de poulet، زوج نتاع الفخوده نتاع الدجاج. معنا هنايا les olives noires، pardon، les olives vertes، الزيتون الاخضر والبطاطا اللي صغيره، les pommes de terre comme ça. ومعنا هنايا الكفتة، la sauce tomate، هنايا الطوماطيش تاع القوطي، هنايا الطوماطيش تاع القوطي، وهنايا c'est le persil، هنايا معنا هذاك القزبر المجفف والزيت. معنا هنايا c'est la cannelle، safran، gingembre، sel. وهنايا معنا القرفه، زعفران، سكينجبير، حبه الكحله، عود الاصفر والملح. On a du sel aussi، je l'ai pas dit tout à l'heure. بسم الله. درت الدجاج تاعي هنايا، j'ai mis poulet، les cuisses de poulet. هنا غادي نزيد جوج مغرفات نتاع الزيت، deux cuillères d'huile. غادي rajouter du safran، نزيد الزعفران فيه. ونشكر، حبيت نقول لكم نشكركم بزاف بزاف على التفاعلات نتاعكم، ونشكركم بزاف بزاف. وما تنساوش تلايكيو s'il vous plaît، oubliez pas de liker surtout s'il vous plaît، et vous partagez les vidéos avec la famille، les amis. نخليه شوية هكا يتقلى في الزيت. بسم الله. Je vais laisser un peu il va dorer et après بسم الله. نتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو نتاعي مع الاهل والاقارب نتاعكم، وما تنساوش برحمة الوالدين ما تنساوش تلايكيو. ونشكركم بزاف على التعاليق الزوينة نتاعكم. نراجوتو هاد، نزيدو هاد تاعنا هنا لداخل، la sauce tomate، طوماطيش تاع sauté. وكما راكم تشوفوا حنا العيد نتاعنا هنايا واعر بزاف، حب le confinement ولا ما كانش confinement، حب كورونا ولا ماشي كورونا. هنا في فرنسا العيد اللي ما عندوش la famille واعر بزاف بزاف، يفوتوا روحو مع وليداتو في الدار، والحمد لله. بسم الله. كما راكم تشوفوا معنا غادي نزيد هنايا البطاطا نتاعي دروك. بسم الله. والزيتون غادي نديرهم دروك كلشي. غادي ندير هذا aussi le persil، هذا القزبر اليابس، وندير لها شوية الماء عندي غليان هنايا déjà. بسم الله. ندير à peu près جوج كيسان، à peu près deux verres. نغطيو عليها ونخليوها هنايا 25 minutes، 25 minutes ونرجع معكم ان شاء الله. On va laisser à peu près 25 minutes. Voilà, dans 25 minutes après، 25 دقيقة من بعد. بسم الله. Voilà. نزيدو الكفتة نتاعنا، on va rajouter الكفتة. Voilà، دروك نخليوها 10 minutes، 10 دقائق، ونطفيو عليها ونتلاقاو في طبق التقديم. Voilà، هذا هو، وصلنا للنهاية نتاع الفيديو. هذا هو الطبق نتاعنا. نتمنى بالله يعجبكم وتبارطاجيوه مع الاهل والاقارب نتاعكم. J'espère vous allez aimer mon plat, mon tagine, et vous partagez avec les familles, les amis. نتمنى ان شاء الله تبارطاجيوه مع الاهل والاقارب نتاعكم، ونشكركم بزاف على التعاليق الزوينه. ما تنساوش تلايكيو، برحمة الوالدين ما تنساوش تلايكيو. S'il vous plaît, oubliez pas de liker, vous partagez mon vidéo avec la famille, les amis. بارطاجيوه مع الاهل والاقارب نتاعكم، ونقول لكم تعيدوا وتعاودوا عقبال العام الجاي ان شاء الله تكونوا خير من هذا العام، وربي يفرحكم ان شاء الله كيما راكم تفرحوني، ويسهل عليكم يا رب العالمين ان شاء الله. Merci beaucoup et n'oubliez pas de liker, s'il vous plaît. Et puis merci beaucoup et puis à la prochaine vidéo. السلام عليكم وفي الفيديو المقبل ان شاء الله.